رابعة ابتدائي. معكم ميس رانيا فتحي. هناخد النهاردة الدرس الأول من الوحدة الأولى في المنهج بتاعنا، وهو الأعداد الكبيرة حتى المليار. هنتعلم النهاردة نقرأ الأعداد إزاي لحد المليار. تعالى نتعلم النهاردة هناخد الأعداد بتاعتنا بالطريقة الصحيحة إزاي. قال لي بكتب الأعداد السنة دي: 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الأعداد اللي أنا بكتبها دي هي أعداد عربية. أنا كنت الأول بتعامل بالأعداد الهندية اللي هي كانت من وجهة نظرك اللي هي العربي، لكن أنا مش هنطق ده 0 1 2 3، لا أنا هنطق 0 1 2 3 4. طيب تعالى نتعلم ننطق العدد اللي قدامي. هنطق الأحاد الأول وبعد كده العشرات. 34. طب نشوف العدد الأكبر شوية، 128. يبقى زودت على خانة الأحاد والعشرات أخ جديد اسمه المئات. طب تعالى ناخد بيت جديد اللي هو بيت الألوف، بيظهر بعد على طول خانة المئات زي 1573. طب العدد اللي بعد منه 45628. لقيت أحاد الألوف وعشرات الألوف ظهروا مع بعض. آخر عدد 175596. أخدت الثلاث إخوات مع بعض، أحاد وعشرات ومئات. لو جيت سألتك هنا يا حبيبي قلت لك إيه أكبر عدد مكون من 6 أرقام، هتقول يا ميس كله 6 تسعات، اللي هو 999999. طب لو جيت قلت لك هنزود عليها واحد، هتقول لي أنا سامع ولد شاطر بيقول لي يا ميس هبقى مليون واحد وقدامي 6 صفار. طب إيه هو المليون ده يا ميس؟ أنا لما أسمع إن ده مليونير، يعني إيه مليون؟ يعني ده أصغر عدد مكون من 7 أرقام. يبقى المليون هو يا حبيب قلبي أصغر عدد مكون من 7 أرقام. تعالى نتعرف على نوع من الأسئلة ودي مهمة. يجي يقول لي أكمل، مديني عدد اسمه 6,785,400. لما باجي أقرأ من الشمال وبعد كده اليمين. 3 بيوت، يبقى أنا بنطق اليمين الشمالي الأول اللي هو الملايين، وبعد كده بيت الألوف وبيت الوحدات. بيقول لي كام في المليون؟ أنا نطقت 6. طب كام في بيت الألوف كلهم؟ 785. طب كام في بيت الوحدات؟ 400. وبيت الوحدات ده ملهوش أب، فبقول عليه 400 من غير ما بديله أي لقب. تعال نشوف السؤال اللي بعد منه. 89,455,120. ايه اللي ساكن في بيت الملايين؟ عندي اللي ساكن يا ميس في بيت الملايين هو 89. احد الملايين وعشرات الملايين، اكتبهم كلهم مع بعض. طيب يبقى انا هكتب في خانة الملايين 89. طب في بيت الالوف هكتب كام؟ 455. وبيت الوحدات 120. تعال ناخد السؤال اللي بعد منه. 200,745,800. المرة دي زاد عليهم أخ جديد في خانة مئات الملايين. طب كام واحد ساكن في المليون؟ قال لي أنا معايا 200 مليون حتة واحدة، بكتب 200 مليون. طيب وكام في الألوف؟ 745,000. طب وكام في بيت الوحدات؟ 800. يبقى أنا كده يا ميس عرفت إن أنا أقطع البيوت بتاعتي إزاي، وكل واحد بقيمته المكانية بكتبها. طيب لو جيت سألتك وقلت لك ايه هو اكبر عدد مكون عندي هنا من 9 ارقام، هتقول يا ميس كله تسعات، اللي هو 999 مليون 999,999. لو جيت زودت عليه الواحد يبقى انا هدخل على بيت جديد يا ميس اسمه بيت المليار. اسمه بيت الايه؟ المليار. اقول ان الراجل ده ملياردير، يعني واحد ومعاه 9 اصفار، يعني كل فلوسه عنده 10 ارقام فيها. يبقى المليار ده مين هو؟ قال لي ده اصغر عدد يا ميس مكون من 10 ارقام. يعني المليار ده عدد صغير؟ لا، ده اول ما بفتتح ال10 ارقام بفتتحهم عندي هنا عندي بالمليار. يبقى مين اصغر عدد مكون من 10 ارقام يا حبايبي؟ هو المليار. طيب تعالى نتعلم دلوقتي بعض أسئلة تخليني أشطر شوية في حل الأسئلة بتاعة الأعداد الكبيرة. يجي يقول لي اختر الإجابة الصحيحة. العدد الذي يقع في خانة مئات الألوف في العدد اللي موجود قدامي 716,824,893 عذرا، هو 5 ولا 6 ولا 7 ولا 4؟ طب يا ميس انت عايز خانة مئات الألوف، عشان اروح خانة مئات الألوف اروح على بيت الألوف اللي هو اللي في النص. طب فين مئات الألوف؟ عندي الخمس. طب تعالى نشوف العدد اللي بعديه.
قيمة الرقم 4 في العدد 314,572. كلمة قيمة الرقم يعني لما اجي اطلبها منك جاوبني عليا بالحساب.